يعني هم هجموا عليه؟ لا، يعني حرت شرد اقول، يعني هم هجموا علي وانا اطور واقول ما اهجمهم ما خطيه. Clash of Clans تحديث وتطوير عادي، على الاقل احسن من تطوير حضرة الاستاذ العبادي. فكرة ال Clash مأساة طشت هي ببغداد، وال wizard لو عراق عينه من فوق على بنات بربري ولبلبي هاشر وكاستر، حتى اني بسميهم راسي دايخ عقلي يفتر. ايام زمان ما ترجع الحشمة وهالسوالف، من هسه هو صغير بهالشغلات عقله تالف. لاجل تقوى الاشارة تلقى يم الراوتر قاعد، على مود هجمة وداعم يتوسل هو ب clan. صاحب الكؤوس والنقاط تلقاه ب clan صاعد، باس الرجل والايد يلا انطوهم اعلان. ها لو شارب كل السكران ما افتهم القضية، شنو قضية Clash of Clans؟ قضية ماسونية ماسونية.